بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا بكم. النهاردة أنا هكلمكم على موضوع الكورونا. في ناس كتير قوي حصل عندها يعني إيه ميكس كده في الأفكار ما بين الكورونا اللي إحنا بنتكلم عليه اللي العالم كله بيتكلم عليه دلوقتي وما بين الكورونا فيروس بتاع الكلاب. يعني هما الاتنين اسمهم كورونا بس الموضوع مختلف تماما. الكورونا فيروس اللي في الكلاب ده هو من نفس العيلة الكورونا فيردي، لكن ده بيتا مش ألفا زي بتاع البني آدمين اللي هو مسبب مشاكل التنفس ده. والكورونا فيروس في الكلاب بتبقى أعراض جهاز هضمي ملهاش أي علاقة بالجهاز التنفسي. ومش هيفيد الكلب في شيء إن أنا أديله تطعيم الكورونا بتاعه، يعني على أساس إن هو ممكن يحمي من الكورونا بتاع البني آدمين. موضوع مختلف تماما. المهم في القصة دي هي علاقة البات بينا احنا او علاقتنا بالبات بتاعنا. يعني اخر ريبورتس نشرتها الوسافة بتتكلم على ان لو انا شاكك ان انا ابقى عيان بالكوفيد 19 ده اللي هو بيتقال عليه الكورونا، يبقى اتفادى ان انا اختلط مع الباتس بتوعي زي ما هتفادى ان انا اختلط مع اي بني ادمين ما يبقاش فيه دايركت كونتاكت يعني. ونعمل الهايجينيك ميجرز العادية بقى اللي هي يعني تطهير مقابض الابواب والاسطح اللي ممكن تحط ايدينا عليها وكذا وكذا، عشان نقلل من احتمالية ان احنا ممكن نلقط الفيروس بايدينا وبعدين نتعامل مع وشنا او بقنا او عينينا او كذا، فممكن ايه ناخد العدوى. في حالة واحدة بس تم اكتشافها في الصين لكلب كان عايش في صاحبه يعني جاله كورونا فيروس، وقاموا بتحليل الأزمة هناك. بصراحة هم متقدمين جدا في الموضوع ده. لقوا إن تم عزل الفيروس من بق الكلب، وكان يعني ويكلي سترونج، يعني ويكلي بوزيتيف، ما هواش البوزيتيف الاكيوريت قوي. وفي نفس الوقت ما لقوش الفيروس تم افرازه سواء عن طريق البول او عن طريق البراز او حاجه زي كده. لغايه دلوقتي ما حدش يعرف اذا كان الحيوان ممكن ينقل العدوى ولا لا، بس هي كل التقارير تقول ان هو لم يثبت حتى الان، لكن برضو ما تعرفش بكره بعد هيبقى فيه ايه، لان كل يوم في اكتشاف لحاجه في الفيروس ده. احنا لسه بس من 3 ايام عارفين ان الفيروس ده ممكن يعيش على الاسطح لمده 5 ايام ويبقى حي عادي، الاسطح اللي هي ايه لم يتم تطهيرها. عشان كده احنا لازم نطهر ترابيزات المكاتب، مقابض الابواب، اي حاجه ممكن نلمسها بايدينا وكده يعني. الوسافة بتقول ان تعامل مع البيت بتاعك كأنه another human، يعني كأنه شخص تاني، بني آدم تاني عادي. في الوقت الحالي نحاول نتفادى ان احنا اللعاب بتاعهم نختلط بيها او زي كده، او الافرازات بتاعتهم نتعامل بحرص. ممكن نلبس جوانتي ونلبس كمامة لغاية اما يمكن في خلال الأيام اللي جاية تطلع لنا معلومات أكتر، سواء كان الحيوان involved في عملية نقل العدوى ولا لا. وإن شاء الله ربنا يسهل ونقدر نتخلص من الفيروس ده. في اللي هو العالم الصيني اللي اكتشف وعالج الفيروس في الصين بيقول لو احنا تمسكنا بالهايجينيك ميجرز يعني ممكن العالم كله يتخلص من هذا الفيروس في خلال شهر 6 اللي جاي إن شاء الله. شكرا جزيلا.